بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، نجد عن علي تيلكوي تسكما شرح كردني قواعد رزماني بولي هشتي ناوندي من تنها قواعد رزماني كشرحكم نارو مسر بابتكاني تمتنا أمان شرحكم ضوابط اللغة من تنها أمان شرحكم نارو مسر بابتكاني تر بابت يكم للعقري لبيك كتابة للعقري شانزا مسلاوى الإملاء كتابة الهمزة المتوسطة على النبر نسيني همزة لنا وراستي وشكانا بمشي ويا أسئلة مهمة هل لا خويتها أسئلة بمشي ويا نكبة وشي ويا أفرمي أقرأ ما يأتي وبخلنوا ثم أجيب عن الأسئلة اللاحقة. لا والله ما يقول سلام درو كلا خوالتي. أفرمي يا ربي لقد أصبت بمصيبة. رزقت يعني أصبت بمصيبة أي خوايان توشي نخل بلايك بوم بالعمى توشي كريبو من دعلا فافتح عيني شاوم بكرول لكي أرى الكواكب بوغي كواكب السيركان بينم كواكب المضية أسيراني كدروشان التي تخفف من الحزن حزن الشديد وتهدي التائه بوغي همو غفتو غمو أواني نمينيت. الله أستخرج الكلمات التي توسطها الهمزة أواني كهمزة لنا وراسيات رزقت ليس رزقت لنا وراسيتي رزقت هنا مضيئة تائه أمان لكيوة لنا وراسي تائه مضيئة. ما حركة همزة المتوسطة في كلمة التائه؟ حركة كيتشيا ليرة تائه كسرية. وما حركة الحرف الذي يسبق الهمزة المتوسطة؟ الفاكتشيا السكونة. يعني وما حركة الحرف الذي يسبق الهمزة المتوسطة في كلمة رزقتو؟ لا رزقتوها اللي همزي بيش حركة بيش رزقتو تشيا كسرية. أليست الهمزة مسبوقة بياء مد في كلمة المضيئة؟ مدنية إسباس مدكين شونية. كيف كتبت همزة في كلمات الثلاث السابقة؟ ماذا استنتج؟ شون النسرية وكان ديارة دعاي باسكين خليت شي برهم ديرين لما أو شتيك بمان تركوا الليرة تكتب الهمزة المتوسطة على النبري. شون النسرية إذا كان مكسورا أكل شي بيت خوي كسر بيت أو كان ما قبلها مكسورا بيشي كسر بيت قلنا سئيمة خوي كمكسورة يعني بيشكي كسر بيت رئة سما كسر جيرو. إذا سبقتها الياء مد خطيئة خطيئة مياء مدة خطيئة لبيش ياكو كسريك جاتو وك مدلتت وتدري يشكلنا وخطيئة بندو شيوا أول شيوا همزة متوسط على النميرة. وعلل الشفوية الكتابة الهمزة المتوسطة في ما يأتي إذا كان يقول أمد شيا سئلت يقول الشيء لجيريا هي كسرها بريئة بيشكي كسرها بريئة جيريا كسرها مسائل خوي كسرها
بئر بيشغي كسرية يعني بريئة ديروا مدة بريئة مدة بريئة. دوم القواعد المجرد والمزيد. قواعد تكتب الرزمان عربي قواعد مجرد ومزيد. مجرد واتا تنها سي بيتا يعني شوار بيتا فعلا. مزيد واتا بوي زيادة هلا شوار لبينج شش زيادة. أنا بخوينو باشا والله مي أو بسيارام دلو كلا دوها وديت. كانت أمي شجاعة تسرع إلى الإسعاف من يمرض أو يتعرض لأذى. وكانت أمي تنفذ أوامر الطبيب بدقة حتى أسماها طبيب العائلة الدكتورة. استخرج الأفعال من فقرة السابقة. الله أفعلان دربكم لو بيني بيشوان كانت ومن فعلها تسرع فعلها يمرض أو يتعرض معنى فعلا تنفذ فعلا أسماها فعل أمانة فعل كان أو فعل عن دربينا أو فعل كان واتا أميش الله دايك مزيرك الراتشي بخيرات دمي أواني كان خوش نيان توشي نارحتي بون دايك ودايكم كاركاني الدكتوريتي بكوبيكيو بوردي جبجيكا أتاو دكتور كان ناوى الدكتورة. أجرد الفعل كانت من حرف اللاصق به. ألين كانت فعلي كانت شبكة مجردك لواني لوشتاني بيوليكاوا دواي شبكتكاني بجميرة كانت بمشي وينكين كانت يكينيشي تاكيد يكون أبدا كان يستا كان سيبيتا يدو سيبيتا. رد الفعل تسرع إلى ماضي. تسرع بقرب الماضي أسرع ثم أسنده إلى ضمير الغائب هو أسرع وأجرده من الحرف الزائد في أوله. سرع أم مجرد الفعل تسرع أم مزيد. ألف فعلي تسرع بقرب الماضي كأسرعت دعاي إسنادك ولا ضمير غائب لنشي أسرع دعاي بزيادة كاين لنادا همسك اللي سرعة دعاي تشيب كان بك الله دعاي أمام تسرع استاكان فعل تسرع بمجرد يعني مزيدة شوف تائك وزيادة. أريد الفعل أرد الفعل يمرض إلى ماضي ثم أسند إلى ضمير غائب هو أم مجرد الفعل مريضة أم مزيد. يسلم الموضوع هنا شيء أكينا أمرضت يعني أمرضت
دوای كينا يبين بلاي فعلك فعلي يبين بلاي ضميري غايب أسرع شلون أسرع معك مثلا أمر الله دوای كينا شي كينا حرف زائد كي اللي شي مريضة مريضة يا مرضى فعل الثلاثي كيدي أتبع الإجراء نفسه مع الفعل اللي تعرض والفعل تنفذ هذا يعني بيش تشوف ما أبلانش أولي تبع ذكر فعل المجرد شيء هو ما كان جميع أحرفه أصليا مو فعلك مو بتكان فعلك أصليا وفعل مزيد شيء وما أضيف إلى الأحرف الأصلية حرف أو أكثر بيتيك يعني بيتيكي وزيادة كيد فعل مزيد يكون الفعل مجرد ثلاثية أو رباعية فعل مجرد يا سيبيتية يا شوار بيتية ونم مريضة سيبيتة تحرج شوار بيتة مجرد رباعية شوار بيتة لكي نميز الفعل المجرد من الفعل المزيد شون فعل مجرد لفعل مزيد جاكينو مشتانا نرد الفعل إلى صيغة الماضي أي نبى صيغة مع الماضي أيدينا باو ضمير غائبي هو دعي بيتا زيادة كاين لذاته يقلل الفعل الثلاثي زيادة بحرف واحد علمه يقبل الفعل الثلاثي الزيادة بحرف واحد علم أعلم علم أو بحرفين كسر تكسر انكسر أو بثلاثة أحرف علم استعلم فعل واحد بيك بيتي وزاد نبون علم في أعلم يعني علم أما شدك دو بيتا لا ميكي وزياد لا وأما شمزيك جاء دو بيتي وزياد كسر تكسر ملا سينيك وزياد لا لقل تايكا انكسر ألف نيك وزياد لا أو بثلاثة أحرف سبت وزياد علم استعلم حرف مشدد شيء أمانة علم تكسر حرف مضاعف يعني دو جازات كيا وهنا علمت شونا على هل لا مكية لا تشبه زيادة لذلك تحسب شدته حرفا وشدة كبه حرفك حسيبه كين علينا ليلة فعلا مزيد كان بقرا سرشي فعلا بكربه فعل مجرد أنت تنتبهين تنتبهين أما فعل فيه فعل ماضي فيه أما فعل ماضي ذلك شون إسناده إلى ضمير هنا بقى ضمير هو انتبه أم جاي كين السر أصل مجرد في شيء تنتبهين بكنه مع ذكر شيء يعني بدنا نقال ضمير غائبي هو ألنشي انتبه دعاي بتزياد كاين لهذين شيء أمل لهذين انتهى لقل أم ألفة ألنشي نبه هي تستخبر هذا شيء استخبر بدنا نقال ضمير دعاي بتزياد كاين لهذين ألنشي خبر أمل لهذين تخبر هم يتنافسون طبعا من برا يدرح لي قبل وهذا الشيء
يتنافسون نمو نون الذي لما جايين ونون جمعا يتنافس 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 دعاك ينشي تغيرنا بو بالأصلك أو تنافس تستعجلان تستعجلان استعجل أتى عجلة عجلة وتأمسي ذلك استمعوا هبو شوا وإما كان تجبر شوا حلبك وتام زيد حرفا ملونا بالأحمر على فعل المجرد قبيلا لكي أحصل على 3 أفعال رباعية فعل على وزن فعل قبل قبل فقبل قبيلة قب استعمل شيء ما دو بقى تاني باقي ما مزيد قب لا أم دباغل يقبع يمشي تقبل شدة على وزن أفعل قبل ينسى وزن فرنشي أقبل بوشيوا ينسى وزن فاعل ينشي قابل أزيد حرفين ملونين بالأحمر على الفعل المجرد قبل لكي أحصل على أفعال الخماسية بحسب أوزان الصيغ الآتية تفعل وجي قابل تقبل استعمل شديق من بزيادة كليرة بيتيك دوش بيتي أما دو بيت وزن افتعل قبل يقتبل نجا وزن تفاعل بنسوي تفاعل هذا قبل تقابل أعد 3 الأحرف الملونة على فعل المجرد قبيل لكي أحصل على فعل الثلاثي وزنه استقبل استفعل قبيل وزن استفعل استقبل أعطي المزيدات الأفعال الآتية بحسب أوزان الصيغ المطلوبة خرج خسر موزنانه من سخصن خرجت جي خرج وسر وزنية كم وسر وزني فعل غتا
خرج. وصل تفعل هذا شيء خرج تخرج. وصل وزن أفعل خرج أخرج. وصل وزن استفعل خرج استفعل استخرج. دخل خسر وزنانا دخل خسر وزن فعل دخل دخل. تفعل داخل اسم تفعل خلاص وزني أفعل في أدخل. خلاص وزني فاعل خلاص وزني فاعل داخل فتح. خسر وزن أم بخسر مزنانا فتح تفتح فتح نهبت فتح. خسر وزن فاعل وتشي فتح فاتح. وزن تفعل خسر وزن تفعل فتح تفتح. بخسر وزني انفعل فتح انفتح. بخسر وزني افتعل فتح افتتح. بخسر وزني استفعل استفعل استفتح. أما وزننا بو كأكتبك داود ليك بو الشيوة هميون خصوصا أو وزننا تجتواني دعاء السود لما ورقري. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.